السلام عليكم، تحياتي لكم وكنتمنى نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم. هذا الفيديو غنعملو عاود على السكيري، على حمير الليل السكيري الحمق اللي كيضرب الباسطيات مع الكل. خارج عامل فيديو: احبابي اصحابي، انا ما عنبقاش ما عنفعلش. مالك مالك السكيري؟ مال عقلك خارج؟ مال عقلك خارج مع لاله قاهرة القطيع؟ سمعيني يا الحاجة، سمعيني، ياك ما الحاجة وعالي ووصال دايرين معاك الكونتراتو؟ انا اللي دافعت على هاد الناس زويونين، انا اللي جبت الناس، الناس بانوا عندي. شني دافعتي يا السكيري وانت ما دافعتيش حتى على المراة اللي مخرجها، داير لها كرسونك فوق راسها وداير لها الشعكاكه؟ مرة دير لها الكرسون، مرة تعمل لها شعكاكه. دافعتي حتى على اللي عندك في عنقك، باقي خصك عاد تدافع على مرات الراجل. سير سيدي، لا شتي شي شغل ولا عندك شي خدمة مشي عملها. شحال تدافع نتايا؟ شحال تدافع الحلايقي؟ شحال تدافع السكيري؟ ما دافعتيش حتى على مراتك. دافع على مراتك، دخلها فحال سيادك، فحال الرجال. انت ما فيكش النسمه د الرجال يا عيرة الرجال، يا السكيري، يا الحلايقي، يا خانز الرجلين. تا هو اللي عاد. سمعوني سمعوني، ما تدخلوش بشرى. علاش علي شكرتي طوني؟ طوني صحاب لك سعاي بحالك. مالك فيك الحرقه؟ مالك غادي تموت بالغيره والحرقه والحسد؟ ما تشكرش. علاش ما يشكرش طوني؟ طوني سعاي، طوني واقف عليك ولا على شي واحد يدافع عليه؟ طوني خصو شي قناة طلع له كيسعى شي واحد؟ وسعى انت وديك كوميره اللي عامله على التواصل الاجتماعي. مالك عيطلع يشكر لك؟ صحاب لك عالي معاك، انا عامل معاك الكونترا. عالي غادي عالي. سمعني الحاجه، سمعيني، العائلة الازرق وانت كتعايرهم من ساسهم من راسهم. عميتو هاني مرات عالي واقف عليك ولا على شي واحد يدافع عليه؟ طوني خصك كترشق لك وتضرب الطاسه وتخلصها مع الباسطيات، كتعايرهم، ولا غدا تخرج تقول انا كندافع عليهم. واش مفاو في عقلك ولا شني؟ مالك هاد الحرقة هزه على طوني؟ علاش تشكرو طوني؟ داعا فيك ولا في شي واحد؟ وصحاب لك السعاي ولا وصحاب لك مخرج مراتو للتواصل الاجتماعي فحال ديالك، مخرجها داير لها كرسونك فوق راسو؟ مالك هاد الغيرة وهاد الحرقة؟ عاد طرطق بوحدك. انا السبب، انا اللي رغبت باش يعرضوك بشرى، انا اللي دخلتك بشرى. زعما بحال انت شي حاجة على هذا المجتمع، وانت عيس كيري كتخلط الباسطيات مع الكل وتحمق علينا تما. واش غيخرجوا يشكروا لك؟ خصك ضروري عالي يخرج صحاب لك قناة مليونيه داير مع شي واحد الكونتراتو يخرج يشكر لك. انت السلاقط اللي كيعلقوا عليك الميمات. خرجتي البارح تبكي باش تخرج هذيك خائنة البلد، ديك عويشه، هذيك لالاك عويشه تعلق لك، تعلقوا لك نسا. انت راجل، انت راجل تخرج تبكي على النساء باش يعلقوا لك؟ الخانز، خانز الرجال، يا خانز الرجلين. ها تخرج وحده خائنة البلد تعلق لك وانت خارج تبكي وتعمل علينا دراما وداير علينا حلقة وباش الميمات غيغرموا عليك. يلا دايرن بك عيل الميمات يغرموا عليك، خصك الغرامه. وانت يا اعالي عائلة الازرق كيسمعوها لك من هنا وخارج، ما كيتفرجوش فيك السكيري. شحال يتفرجوا فيك؟ تعيد ضحكه الرجال. مشي جمع مراتك ومشي تخدم على راسك. الا مشى جوجو مشى على سبابك، حيت انت الحلايقي بغيتي تولي الجهة الاخرى. لا ما تضربوليش في الاعراض، خصك تجمع الميمات، فهمتيني؟ بالتعربيه خصك تجمع الميمات، والميمات ما عيتجمعولكش واخا تخرج تعيا. انا كنت غلط، انا كنت مالك ستيتو، كنتي كترضع في صباعك ولا كنتي كضرب الطاسه ولا كان شي واحد شابرك داير لك السريفه. انا كنت غلط، انا كنضرب، انا بغيت نطلب السماحه. ما عيسمح لك حد واخا تعيا تمسح الكابا، تا واحد ما عيسمح لك يا السكيري واللي عملتي في عباد الله كاملين. اما جوجو طلع يهضر بحال اللي كيهضر دائما وانت موقفو: لا ما تسميليش، لا ما تلقمليش، لا ما تعمليش. صحاب لك الناس غيبقاو يلعبوا مع حلايقي ديال الحلقه. مع سكيري. مرة هو ضارب الطاسه والكاس مخلطه مع الباستيات، مرة هو ساحي، مرة يقول له جوجو طلع وري لي التضاريس ديال البقبوقه، مرة يقول له لا صافي ما غنبقاوش نوريو، ما غنبقاوش نهضروا. صحاب لك الناس غيبقاو متبعينك، فقط غيبقاو متبعينك السلقوطات فحالك فحالك، هادوك اللي غيبقاو متبعينك. اما البارح خرجتي تعمل علينا دراما باش تاخذ الغرامه، خرجتي الغرامة، دخلتي فرحان شويه، فرحتي، غرمت عليك الميمه خائنة البلد. هذيك عويشه ولا ما نعرفش اللي كتسمي هذيك اللي كتغرم عليك، الميمه اللي كتغرم عليك، صافي غرمت عليك، فرحتي، يلا صح فرحت. ديك 20 د الاورو هي دخلت عليك، هي و10 د الاورو دخلوا عليك الميمات كيغرموا عليك، صافي هذا هو جهدك. علي الحاجة العائلة الأزرق، الناس المزيونين، أنا دافعت، أنا ما دافعت، ما دافعتي حتى لا واحد، دافعت لالاك بشرى بشاشة بكل شي ديالها دافعت، هذيك هي الإنسانة الوحيدة اللي دافعت. واش اللي دات موراك هي السكيرية الحلايقية الحمقية خنز الرجلين؟ شنو دات؟ هي دات المحاميين والدعاوي، صافي هادشي اللي دات. انت شنو ديتي؟ بقيتي مخبع بين الميمات بين السليقطات، فيما كانت شي ميمه كتخبع موراها يا خانز الرجلين، مجموع عليك النساء وكتخبع موراهم وتطلق النساء. ايوا الله يعطيك الدل يا المدلول، راه انت مدلول يا المدلول، يا مدلول الرجال، يا عيرة الرجال. حق عمر الراجل اللي يخرج مراته وينكرها يعمل لها كرسونو فوق راسو، عمرو ما تكون فيه النفس د الرجال. انت راجل، انت يا الخانز يا السكيري، قلنا لك بارك عليك ما تخلط السكرة مع الباستيات، راه انت كتحماق شوية، كتحماق علينا تما كاينه. صاب لك انا وانت ولا حمقتينا الراس ديالنا. انا اللي سمع انا يسحب له راه نتايا فضحتي الدنيا، وانت السكيري دخلتي المراة في المشاكل حتى دات عيد الدعاوي ودات عيد المحاميين، وانت بقيتي مخبع بين الميمات، مشتي راسك عاد حصل يا السكيري يا خانز الرجلين يا اللي كيضرب الطاس. حمقتينا الراس ديالنا. انا اللي سمع انا يسحب والكاس ويخلطها مع الباستيات، بقيتي كترغب هادي وترغب هادي، ترغب الشطيطيحه وترغب الفكرونه وترغب ديك هذيك اللي كتبيع ديك الادوية اللي صبغت الكماره ديال الشطيطيحه. ايوا بقيتي ترغب النساء كاملين باش تخرج من هذا المشكل اللي كبرتي انت يا الحلايقي، فهمتيني يا السكيري؟ راه الناس ما كترضعش صباعها. دابا عادة تمشي للجهة الاخرى باش تجمع الميمات، تما عندك هذيك خائنة البلد كتغرم عليك مرة مرة ديك 20 د الاورو. دابا مي سمعتي في الجهة الاخرى كاينه الميمات غادي كتلحبس بحالك بحال الكليب، الساعة ما مقبولش ما محمولش، كذاب ولد كذاب ومنافق، وباين عليك الكذب على الكماره ديالك يا الحلايقي. واخا تخرج تعرى، يلا خرج تعرى بحال اللي كنتي كتعمل، تطلع فوق ديك ال canapé وتعرى وتقابل مع النساء. ايوا انت باقي كتضرب في الاعراض، انت باقي كتضرب في لالاك بشرى مطيره ليماك النعاس وطيرات لك النعاس من عينك، لا انت ولا كوميره ديالك، خلات كوميره حمقى خارجه بكرسونها فوق راسها وانت يا حمق. يلا بقى تما كاينه تبكي وترغب، لعل الله وعساك جمعتي شي ميمه، بالحق الميمه ديال الجهة الاخرى بح ما يدخلولكش، ما غاديش ينتيقوا فيك. اكبر كذاب واكبر واحد ضربتي في الاعراض واكبر واحد دخلتي الناس ضربوا في الاعراض، وباقي الان دابا كتضرب في الاعراض. شكون غيتفرج فيك؟ سير تدبر خدمة، اسير السكيري ترجل، اسير زول ديك المراة من التواصل الاجتماعي داير لها حاله فوق راسها. سير الكلب، سير ترجل شوية وبركة ما تلصق في الميمات، فيما كانت شي سلقوطه وشي ميمه مجامعه عليك. ايوا هذا الشيء اللي غنقول لك، وتحياتي لكم، وكنتمنى نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم.